السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي ان شاء الله غادي نشوفوا فيه لا بروميير ايبيزود ديال مايكروسوفت اكسل اللي كتقراوها في الانفورماتيك دو جيستيون. دونك فوالا كما كتعرفوا كاملين كيفاش تلونسيو هذا اللوجيسيال. كتكليكيو على ديماري وكتجيو هنا كتقلبوا عليه، ما لقيتوش كتمشيو لو بروغرام. دونك دو فاصون كتلونسيو لو بروغرام ديالكم، لو لوجيسيال ديالكم اللي كنعتبروه باغمي لي تابلور. كنسميوه هذا كتسمى ان تابلور لان كيكون سو فورم دان تابلو. دونك فوالا كتشوفوا هنايا هادو هما لي كولون ديال الطابلو اللي عندنا، هادو هما لي كولون و لي لين هما هادو. داكوغ، و بيان سور كيكونوا هادو هما لي سيلول كيتسموا. داكوغ، دونك هادشي راه ديجا تكونوا شفتوه في يعني فيما مضى من كورسوس ديال الدراسه ديالكم. اللي كيهمنا دابا هو اننا نافونسيو مزيان في هذا اللوجيسيال هذا، نافونسيو مزيان يعني نشوفوا حوايج ما ديجا ما شفتوهمش. داكوغ، دونك بروميير شوز غادي نبدا بلي زادريس. نحاول ما يمكن نشرح لكم كيفاش نديروا كيفاش اشنا هو اون ادريس بعدا واشنا هما انواع ديال لي زادريس اللي كاينين. من بعد غادي نشوفوا كيفاش كنبدلوا لو نون ديال اون سيلول ديال واحد الخانه، لان كل خانه هنايا عندها واحد لا ريفيرونس. فوالا من بعد نشوفوا سيغتان فونكسيون اللي غادي نحتاجوهم و بيان دي فورمول اللي غادي نحتاجوهم. داكوغ، دونك كيما قلت داكوغ، دونك كل سيلول كتكون في واحد لا كولون وكتكون في واحد باغ اكزومبل هاد السيلول هادي اللي غادي نزيد نكبرها شويه باش نكبرها هكا. دونك هاد السيلول هادي الا لاحظتوا معايا هاد السيلول هادي عندها اون ادريس، يعني عندها واحد لا كولون ديالها وعندها لا لين ديالها. دونك لادريس ديالها هو سي 4. داكوغ، سي 4. دونك هنايا ممكن نكتب باغ اكزومبل نو. داكوغ، ونجي هنايا باغ اكزومبل نكتب برينو. داكوغ، فوالا دونك هادي الاولانيه لادريس ديالها دي 4، حتى هادي لادريس ديالها دي 4. وهنايا كتشوفوا كيتلون هنايا الشكل، هنا لا كولون سي ولا لين 4. دونك سي 4. فوا دونك هذا بالنسبه للادريس. ولكن كما قلت لكم عندنا جوج الانواع ديال لادريس فين كنحتاجوهم بزاف ملي كنبغيو نديرو دي كالكول. باغ اكزومبل غناخذ واحد ليكزومبل. شوف ندير واحد ليكزومبل هنايا، ناخذ شي اكزومبل عادي. دونك حيد هادشي. باغ اكزومبل غندير هنايا نوت 1 باغ اكزومبل، وهنايا ندير نوت 2، وندير هنايا لا سوم ديالهم. داكوغ، ندير هنايا لا سوم ديالهم. باغ اكزومبل ندير هنا 15، ندير هنا 12، ندير هنايا 13، ندير هنا 12، ندير هنايا 10، وندير هنا 7 باغ اكزومبل. داكوغ، بغيت نحسب لا سوم ديال هادو عندي بزاف ديال الطرق. داكوغ، الطريقه الاولى اللي كنستعملو هي الطريقه كنسميوها لا ميثود لا فورمول. كنستعملو اون فورمول باش نحسبو، وهاد لي فورمول ديالنا دي فاصون جينيرال كيبداو دائما تساوي. داكوغ، وكنشوف هنايا 15 كنشوف لادريس ديالها ها هي. الا لاحظتوا معايا فاش كليكيت على 15 حط لي هنا سي 5. سي 5 هذا هو لادريس ديال هاد الخانه هادي. داكوغ، هاد لادريس هذا بلس فوالا 12 غتكون في الدي 5. اون فوا غادي نكتبها كيلونها ليا باللون ديال داكوغ دي 5، وكندير اونطري. داكوغ، فوالا غادي نعاود هنا في لاص ديال لي فورمول عندي ايكال سي 5 بلس دي 5 وكندير اونطري. هادي المهم مسائل غنبدا بهادشي بسيط باش ان شاء الله ملي نوصلوا لداكشي اللي ديفلوبي ما يكونش مشكل. داكوغ، دونك هنايا استعملت سي 5 و دي 5. استعملت هاد لي زادريس كيتسموا لي زادريس غولاتيف. علاش كنسميهم لي زادريس غولاتيف؟ لان غنجي هنايا غندير ايكال نفس الشيء هنا هي سي 6 زائد دي 6 وغندير اونطري. داكوغ،
باغدون عندي باغ اكزومبل عندي بزاف ديال لي سيلول هنايا. داكوغ ما غاديش نبقى نعاود كل وحده. شنو كندير؟ كنجي حيت انا مستعمل هنا لي زادريس، سواء نستعمل لي زادريس غادي نكليكي ونجر هنا. هذه كتسمى غوكوبيي لا فورمول. اوتوماتيكمون كيتحسب ليا. شوف هنا شنو دار ليا سي 7 زائد دي 7 اونطري. هنا شنو دار ليا سي 8 زائد دي 8 اونطري. كيتغير مع التغير ديال لي سيلول او بيان ديال لي لين ديال لي او بيان لي زادريس ديال لي سيلول. داكوغ هنايا هادشي داخل في الانتيليجونس ديال لورديناتور. داكوغ هو اوتوماتيكمون كيدير هاد العمليه. دونك هاد لي زادريس اللي استعملت هنايا سي 5 هادي كتسمى اون ادريس ريلاتيف اونطري. دونك غادي نكتبها هنايا نكتبها باش تبان لي باش تعرفوا كتسمى ادريس ريلاتيف. في هاد الحاله ديالنا هي سي 5. داكوغ هذا بالنسبه لي زادريس ريلاتيف. دابا غادي نشوفوا لي زادريس اللي هما ابسولو. باغ اكزومبل غندير هنايا سوبريمي، حيد هادي. نجي هنايا ندير باغ اكزومبل نوت فوا كويفيسيون. نوت فوا كويفيسيون اللي هي النقطة نضرب في الكوفيسيون. نعتبرها هذه النقطة ديال باغ اكزومبل لي ماتيماتيك. باغ اكزومبل لي ماتيماتيك هنايا، وغنعتبرو هنايا لا نوت باغ اكزومبل ديال الفيزيك، ولا باغ اكزومبل ديال لا لونغ اغاب. مثلا في البكالوريا في السيونتيفيك هادي الكوفيسيون ديالها 7، غادي نكتبو هنايا. غادي ندير كوفيسيون مات، كوفيسيون مات، وهنا غادي ندير كوفيسيون اغاب. داكوغ دونك غندير هنايا باغ اكزومبل 7 هنايا، فوالا. وندير هنايا 2 باغ اكزومبل. فوالا دونك غنجي هنايا ما خصني ندير الكوفيسيون. داكوغ غنجي هنا غندير في الاول ايكال. داكوغ نفس الطريقه اللي درنا، غير هنايا نوت فوا كوفيسيون. غندير 15 غير خصني نضربو في الكوفيسيون ديالي فوا اف 2 7. غندير اونطري. دونك غندير ايكال فوالا، ندير هادي فوا اف 2 وغندير اونطري. فوالا حسب ليا 105. داكوغ غندير نفس الشيء هنايا ايكال هادي، حيت انا دائما خدام في المات فوا خصني ندير نورمالمون خصني ندير هادي. داكوغ ولكن الا جيت ديريكتومون طبقت ديك القضيه ديال غوكوبي لا فورمي، لاحظوا معايا اش غيدير ليا. هنايا غيطلع ليا دي فالور. علاش؟ لانه غيبدا يهبط، غيبدا يغير حنا غيستعمل لورديناتور لانتيليجونس ارتيفيسيال ديالو، غيبدا يغير هادي، غيبدا تحرك. حنا مبغيناش بغات تحرك، بغينا ديما تبقى طلع لينا 7. دونك في هاد الحاله اش غادي ندير؟ غنجي هنايا غادي نستعمل ما يسمى بلادريس ابسولي وبيان لا ريفيرونس ابسولي. اش كندير؟ كنستعمل دولار، كندير دولار الاف، كنفيكسي اف، وكندير دولار 2 وكندير اونطري. داكوغ هادي ما تغيراتش، ولكن ملي غنجي نسيليكسيوني ها هما كاملين غيتحسبوا، وإلا حسبتهم كاملين غيوليو 12 مضروب في 7 هي 84، 13 مضروب في 7 هي 91، 12 مضروب في 7 هي 84 ثاني،
11 مضروب في 7 77 11 مضروب في 7 77 داكوغ. دونك هذا هو الدور ديال لادريس ابسولو. لادريس ابسولو لادريس غولاتيف كيتغيروا في التغير ديال لي لين ولا ديال لي كولون. لادريس ابسولو كنفيكسيه كنقول لي ما تغيرش. وباش ندير لادريس ابسولو كنستعمل دولار مع دولار كنفيكسي فيه لا كولون، او دولار كنفيكسي لا لين. علاش كنفيكسيو؟ حيت بعض المرات كنبغيو نفيكسيو غير لا كولون وما كنفيكسيوش لا لين، ولا بعض المرات كنبغيو نفيكسيو غير لا لين وما نفيكسيوش لا كولون. داكوغ. دونك دو توت فاسون هنايا الا بغيت تفيكسي لا سيلول كامله هادي كتستعمل دولار. داكوغ. فوالا هذا بالنسبه لي زادريس. دابا غادي نشوفوا كومون غونومي اون فورمول، كيفاش كنبدلوا السميه ديال اون فورمول. السميه ديال فورمول ديال باردون كومون غونومي لو نون دو سيلول. باغ اكزومبل عندي هاد لا سيلول هادي بغيت نسميها واحد السميه، ولا عندي هاد لا سيلول بغيت نسميها واحد السميه. غنجي هنايا غندير فورمول، شوفوا معايا مزيان فورمول، وغنجي هنايا ديفينير ان نون، كنكليكي عليها كتطلع ليا كوفيسيون مات. لا انا بغيت ندير فيها باغ اكزومبل ندير فيها غير باغ اكزومبل شي حاجه مختصره، ندير غير مات. انا عارف واش الكوفيسيون. داكوغ. وندير اوكي. غنجي هنايا داكوغ. هنايا غنجي هنايا ندير ايكال سي 5 فوا، ما غاديش ندير هاد المره اف 2، غندير غير مات. ها هي طلعت لي شتا، غنكليكي عليها ها هي ديما وغندير اونطري. داكوغ. شي هنايا جو بو هنايا ندير اونطري. فوالا. دونك هذا بالنسبه غونومي ان اون سيلول. داكوغ. دونك عندي بليزيور دي شوز اللي ممكن ندير هنايا، ولكن ان شاء الله حتى الفيديوهات الجايين. دونك هذا الفيديو هذا غير انترودكتيف، غير باش تعرفوا بدا شنو هو لادريس غولاتيف مع لادريس ابسولو، شنو كيفاش نستعملو وكيفاش نغونوميو لو نون ديال واحد لا سيلول. دونك الفيديوهات الجايين ان شاء الله غادي نمشي بتدرج بشويه بشويه باش كلشي يستافد.